بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وأفضل وهدانا بهدي نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الأحبة، أولا أوجه الشكر إلى المسؤولين عن هذه الجامعة الذين أتاحوني الفرصة القيمة للخطاب في هذا المجلس المنعقد في رحاب هذه الدار بعنوان المسابقة الخطابية للنادي العربي. ومن سعادة حظي أن ألقي أمامكم حول هذا الموضوع السيرة النبوية أسوة خالدة للإنسانية. يا أيها الأحبة، هذا الموضوع المحدد المذكور ينقسم إلى 3 أجزاء: الأول السيرة النبوية، والثاني أسوة خالدة، والثالث للإنسانية. فهاتوا إلى السيرة النبوية. فيا إخواني في الله، هذا من المحقق المعلوم أن السيرة النبوية سيرة كاملة مكملة، سيرة لماعة براقة، سيرة زينها ونقشها فاطر السماوات والأرض ومالك الكون والمكان، سيرة لا تفوق ولا تبلغ إليها أي سيرة من العظماء والكبراء إلى ما دامت الملوان. قال الشاعر الفارسي فأحسن ما قال: بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. سيرة ظاهرة زهرة، سيرة كاشفة كشفة، سيرة لا خفاء فيها ولا غموض، سيرة نيرة منورة لا عوج فيها ولا تعكيد، سيرة سعيدة إلى آخر المدى. يا بكر آمنة المبارك ذكره، يا بكر آمنة المبارك ذكره، ولدتك محسنة بسعد الأسأل. سيرة تبسم لها الزمان، ولد الهدى فالكائنات زياء، ولد الهدى فالكائنات زياء، وفم الزمان تبسم وثناء. سيرة غيرت مجرى التاريخ، سيرة بقعت وأهلكت نفسها لفلاح الإنسانية، فلعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين، فجعلتهم هداة مخلصين، دعاة آمنين، زاهدين عن الدنيا، راغبين إلى الفرادس ونعيمها، جعلتهم سابقين إلى الخيرات، آئبين تائبين إلى الله، حافظين لحدود الله، قائمين بأوامر الله. إنها كانت بمعنى الكلمة في مثابة نور وهداية. إن هذه السيرة طلع نورها من أفق أحد حتى بدد الظلام ونور الآفاق وغزى الكون والمكان. تضيء الظلام بالأشياء كأنها، تضيء الظلام بالأشياء كأنها منارة ممسى راهب متبتل. يا أيها الطلبة، إن هذا النبي الشفيع الأعظم تحمل كل شيء من المشاق والتكليف، لكنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وأنقذ الإنسانية المتحاربة إلى الأمن والنجاح، فاعترفت البشرية وأعلنت بكل أعماق من القلوب: محمد न होते तो कुछ भी न होता. يا أيها الأحبة، إن هذه السيرة النبوية محببة مقبولة لدى الله عز وجل. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إن هذه السيرة العملاقة المعجزة شهد لها كل من كان من الجن والملائكة وحشرات الأرض. إن هذه السيرة كيف لا تكون أسوة، كيف لا تكون نموذجا ومثالا. إنها كانت وتكون إلى ما دامت السماوات والأرض. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رغم هذه الحقيقة الباهرة، من سلك طريق المجاهدة والمعاندة
طريق المخالفة والمجالفة فهو في مكان سهيق وله درك أسفل من النار. يا أيها الطلبة، من الأسف الشديد نحن نظلم حينما نقول إن هذا النبي هو النبي الإسلام والمسلمين. كلا كلا ألف مرة كلا، إن هذا لظلم عظيم. إنه ورسالته تامة عامة خالدة للكافة من الإنسانية. فالجملة أن الرسالة المحمدية حاجة ماسة للإنسانية في كل عصر ومصر، فمن تولى عنها فقد خاب وخسر الدنيا والآخرة، والعاقبة للمتقين. وأكتفي بهذه الكلمات.